السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة عيار ديزاين. اليوم في فيديو جديد راح نشوفوا كيف نبروغراميو الاسلو والسي.ال.بي والفاكتور هيماتويد بيو سيستم. كما قلنا من قبل كي نحبوا نبروغراميو بارامتر جديد نروحوا نكليكيو على ايتيليت، من بعد نروحوا نكليكيو على شيمي، ومن بعد نجيو هنا نكليكيو على كازليت، ومن بعد نروحوا نكليكيو على ديفيني، ومن بعد شيمي، ومن بعد اوكي. كيخرج لنا الجدول هذا هذا اللي قدامكم. نكتبو هنايا دوكا راح نبداو بالاصلو، نكتبو هنايا اصلو بيو سيستم. هنايا ثاني نكتبو اصلو تحت، الاسم تاعو ماجيسكيل اصلو، نوع تاع التفاعل نوع تاع التفاعل اللي هو طون فيكسي. كيفاش عرفنا طون فيكسي؟ دوك نعطيكم فيش تكنيك شوف هنا يقول لك اقرأ القراءة الأولى بعد 10 ثواني والقراءة الثانية بعد 2 دقائق. صافي عندنا 2 قراءات، معناها هنايا طون فيكسي. من بعد راح نخيرو الطول الموجي تاعنا اللي هو 540، نحاولو 400 و 540، نحاولو نقربو 546. اليونيتي تاعنا تاع الأصل اللي هي يونيتي انترناسيونال بارميليتر، هنا الاتجاه تاع التفاعل بوزيتيف. دوكا الفرق بين التفاعلات هذه التربيديمتري والكولوريمتريك، في التفاعلات هذو، في التفاعلات تاع الكولوريمتريك نقيسو درجة امتصاص المحلول هذاك للضوء، بصح في التفاعلات هذو تاع التربيديمتري نقيسو درجة التشتيت تاع الضوء، خاطر الجزيئات هذه كبيرة، وقد ما يكون التركيز تاعها كبير قد ما التشتيت تاعها للضوء يكون كبير. ومن بعد نروحو ندير ديسيمال زيرو، ديري انكيباسيون زيرو مفيهاش، ومن بعد طون دو رياكسيون زمن التفاعل. كما قلنا هنايا في السيكل بعد 10 ثواني وبعد 2 دقائق. 10 ثواني معناها سيكل واحدة، و 2 دقائق 60 نضربوها في الزوز تمدلنا 120، نقسموها على 18 تمدلنا حوالي 7، بالتقريب 7. الاش بلون هذا ما نكتبوش في التفاعلات تاع ديني فيكسي. من بعد دوكا راح نخيرو الكمية تاع ليشونتيون تاع الرياكتيف الأول والثاني. كون تشوف هنايا يقولك رياكتيف دو طرافاي هز 1000 مليلتر. الميل هذه راهي مقسومة، فيها 800 من الار من الار وفيها 200 من الار 2. وليشونتيون تاعنا يقولك 10. دروكا 10 هذيك نقسموها على 3.33 تمدلنا هنايا 3. ليشونتيون تمدلنا 3. ومن بعد 800 في الرياكتيف الأول نقسموها على 3.33 تمدلنا 240. والرياكتيف الثاني نقسموها 200 هذيك نقسموها على 3.33 تمدلنا 60. كي يكملو هاكا هادو تكليكي على اوريجيستري، ومن بعد فيرمي. كون تشوف هنا وخرج لنا الأصلو بيو سيستم. دوكا كي حددنا الأصلو هذا نروحو نخدمو الستوندار نتاع قبل ساعة، نروحو نحطو البوزيسيون تاع الرياكتيف هذا تاعنا وين راح نحطوه. دوكا نروحو نكليكيو على رياكتيف، ومن بعد باج بلاطو رياكتيف، ونخيرو هنا. نخيرو ولا حابين نحطوه. مثال حاب نحطو هنايا في 27 في 27 نحط مثلا كليكي على 27، ومن بعد كليكي على شارجي، ومن بعد نخير هنايا نخير اصل بيو سيستم،
خاطر فيه دو رياكتيف. دوكا لازم نهزو 20 مليلتر في الرياكتيف الأول، ومن بعد لا دات ديما نبعدو نكتبو 2023. كي نكملو نكليكيو على شارجي، ومن بعد كيتي، ومن بعد تحتو بعد نحطو الرياكتيف الثاني، نكليكيو على 67، ومن بعد شارجي، ومن بعد نروحو لشيمي نخيرو الأصلو بيو سيستام. فيه الرياكتيف الثاني 20 مليلتر، البوتاية هاذيك تاع الرياكتيف، من بعد نخيرو هنايا R2، لا دات نكتبو 2023، ومن بعد نكليكيو على شارجي، ومن بعد كيتي. كي نكملو هادو نكليكيو على فان شارجي، هادي ديما عندك تنساها. دوكا حددنا التركيز نتاع، حددنا البوزيسيون تاع الرياكتيف ديال وين حابين نحطوه، نروحو نحدو التركيز نتاعو، نروحو نكليكيو هنا على راجل، ومن بعد نجيو هنا نكليكيو على الفيد هذا، ومن بعد ديفيني نكتبو std أصلو بيو سيستم، من بعد لا دات ديما نديرو نبعدوها 2023، ومن بعد الكاروسيل الأول هذا نخليه ليشونتيون، ونروح نحطوه في الكاروسيل الثاني. كون نخيرونا دوك نلقاوهم هادو ديال 12 و 11 الكل محكومين، نحطوه في البوزيسيون 12، كليكي على 12، من بعد اوريجيستري فيرمي. دوك يقولك يكتب التركيز تاعو هنا، وراه حقيقة دوك نحوسو ليه، هنا أصلو، كليكي عليه كيما راكم تشوفو في الفيديو، ومن بعد كليكي على شيمي، قولو يا نتايا الرياكتيف تاع يا ستوندار تاع الأصل لازم تخدم مع الرياكتيف تاع الأصل، هنا كليكي عليه، ومن بعد دير أوكي. دوك يديك الخانة هادي باه تكتب التركيز نتاعو. التركيز تاعو في البيو سيستم هو دقيقة الأصلو 252 يونيتي انترناسيونال بار مليلتر، 252، ومن بعد نكليكيو على اوريجيستري. دوكا من بعد نزيدو نكليكيو على راجل، ومن بعد نخيرو الشيمي تاعنا اللي هي أصلو بيو سيستم. مادام عندو ستوندار أو لينيير دو بوان، هذه الإعادة مرة واحدة، ونكليكيو على الماء والأصلو والستوندار تاع الأصلو، ومن بعد نكليكيو على اوريجيستري، ومن بعد فيرمي. دوكا الرياكتيف تاعنا راه واجد، راهو جاهز للخدمة. كونت نرجعو هنا دوك تلقاه هنا خرجلنا هنا، خرجلنا بالأحمر خاطر مازال مدرنالوش ليطالوناج تاعو. دوكا بنفس الطريقة نروحو نبروغراميو CRP كيما قلنا، نكليكيو على اوتيليت، ومن بعد شيمي، ومن بعد كاز فيد، ومن بعد نديفيني شيمي اوكي، يخرج لنا الطابلو هذا نكتبو CRP بيو سيستم، تحت ثاني نكتبو CRP، وهنا الاسم ماجيسكيل نكتبوه CRP. الاتجاه تاع التفاعل بوزيتيف، النوع تاع التفاعل ديريفيكس، على خاطر عنده زوج قراءات حتى هو كيما الأصلو. دقيقة دوك نعطيك يقول لك اقرا بعد 10 ثواني، ومن بعد بعد 2 دقائق صافي كان زوج قراءات. ديري ومن بعد لينيتي تاعنا ميلي غرام بار لتر، ديسيمال زيرو، ديري انكيباسيون ما كانش زيرو، الاش بلون هادي ما كانش خاطر كنا نديروها غير كي يكون عندنا كي يكون في البوان فينال برك. ومن بعد طون ان دو رياكسيون السيكل الأولى، ومن بعد زوج دقايق، زوج هذوك نضربوهم في 60 ونقسمو على 18 تمدلنا حوالي 7. دوكا نحدو الكمية تاع ليشونتيون تاعنا كيما درنا في الأصل. وبعد يقولك هز 1000 من رياكتيف دو ترافاي، رياكتيف دو ترافاي هذا نحضروه نهزو 800 من الرياكتيف الأول، و200 من الرياكتيف الثاني، و7 من ليشونتيون 7 ميكروليتر.
السبعة هذيك نقسموها على 3.33 تمدلنا حوالي زوز، والرياكتيف الأول اللي هو 800 نقسموها على 3.33 تمدلنا 240، والرياكتيف الثاني اللي هو 200 نقسموه على 3.33 تمدلنا حوالي 60. كي نكملو هادو نكليكيو على انريجيستري، من بعد فارمي كون تشوفو خرج لنا هنا راك تشوف فيه سيارتي بيو سيستم. دوكا راهو نحدو البوزيسيون نتاعو وين حابين نحطوه، نروحو قلنا نكليكيو على رياكتيف ومن بعد باج بلاطو رياكتيف ونحطوه هنا مثلا بحث الأصل 28، كليك على 28 ومن بعد دير شارجي ومن بعد نخيرو السي ال بي تاعنا، مادام فيه دو رياكتيف نخيرو بوتاية تاع 20 مليلتر من الرياكتيف الأول ونكتب لاطات نتاعنا ديما نبعدو 2023 ومن بعد كليكي على شارجي ومن بعد كيتي. دوكا راهو نحدو الرياكتيف الثاني، كليك على 68 شارجي، نخيرو السي ال بي تاعنا البوتاية الثانية 20 مليلتر، الرياكتيف الثاني لا دات 2022 ومن بعد كليك على شارجي كيتي كيما راكم تشوفو خرج لنا هنا، ومن بعد كليكيو على فان شارجي. دوكا حددنا البوزيسيون تاعو، نروحو نخدمو لو ستوندار تاعو، كليكي على راجل القديمة في الرياكتيف وكليكي على راجل ريكلاج هذه، ومن بعد نخيرو كاز فيد هنا ونكليكيو على ديفيني ونكتبو هنايا اس تي دي سي ار بي بيو سيستم، وهنايا لا دات نكتبو 2023، الكاروسيل الأول نحيوه ونحطوها في الثاني في البوزيسيون 13، ومن بعد كليكي على انريجيستري فيرمي دقيقة راكم نحوسو عليه فوالا في البوزيسيون 13 كليكي عليه ومن بعد كليكي على شيمي ونقولو دايا ستوندار تاع السيارة لازم تخدم مع الرياكتيف تاع السيارة، كليكي عليه كيما هكا ومن بعد كليكي على اوكي. دوك يديك يقولك اكتب التركيز تاع السي ار بي تاعك اللي هو 65 ملي غرام بار لتر. كي نكملو هكا نكليكيو على انريجيستري، غنروحو هنايا نلقاو خرج لنا هاو سيارة بيو سيستم. دركا نروحو نبريباريو الفاكتور المطلوبين كيما قلنا بنفس الطريقة، نعاودو نرجعو للإوتيليت، كليكيو على كاز فيد هنايا ونكليكيو على ديفيني شيمي اوكي، نكتبو هنايا ار اف بيو سيستم، تحت ثاني نكتبو ار اف، الاسم تاعو ماجيسكيل ار اف، الاتجاه تاع فاعل بوزيتيف. دوكا في الفاكتوري مطويد بوان فينال خاطر عنده قراءة وحدة، دوك نعطيكم فيش تكنيك. كما تشوف هنا يقولك اقرا بعد 2 دقائق. نخيرو بوان فينال، درجة الطول الموجي اللي هو 650، نقربو تقريبا نزو 630 مكانش. من بعد لينيتي تاعنا لينيتي انترناسيونال بار مليلتر، ديسيمال 0، ديري انكيباسيون 0، زمن التفاعل خي قلنا بعد 2 دقائق نقراو الزوز هذوك نضربوها في 60 ونقسمو على 18 تمدلنا 7، وديما نزيدو 2 سيكل فوق الوقت هذاك 9. ومن بعد الاشبلون هنايا نكتبو 1 خاطر كيما راكم تشوفو هنايا وكاين يقول كاين بلون دو رياكتيف، ما نكتبوش -3 خاطر اخرين ما قبلهمش 1 دوك نجربو 1 اذا ما كاش نديرو -3 وناقص 1. دقيقة برك نكتبو 1 وهنايا 1
ومن بعد دوكا نحدو الكمية تاع ستوندار تاعنا. كيما تشوفو الرياكتيف الأول قالك هزها 800 نقسموها على 3.33 تبدلنا 240. الرياكتيف الثاني 200 نقسموها على 3.33 تمدلنا 60. ليشونتيو تاعنا نقسموها على هي 10 نقسموها على 3.33 تمدلنا 3. ومن بعد كي نكملوها كنكليكيو على اونريجيستري. ومن بعد فالمي كيما راكم تشوفو خرج هنا. على واه درنا الاش بلون درناه واحد على خاطر كاين بلون دو رياكتيف هو كيحط ليشونتيون، يحط الرياكتيف الأول ومن بعد يحط ليشونتيون، بعدها بسيكل بعد يقراك البلون دو رياكتيف هذاك. اونريجيستري فالمي. دوكا راهو نحددو البوزيسيون نتاعو وين حابين نحطوه. كليكيو على رياكتيف باج بلاطو من بعد 29 شارجي، نخيرو فاكتوري ماترويد بيو سيستم فيه دو رياكتيف نخيرو البوتاية الأولى فيها 20. الرياكتيف الأول لا دات مي 2023 ومن بعد كليك على شارجي كيتي. دوكا في 69 نحطو الرياكتيف الثاني كليك عليه ومن بعد دير شارجي ومن بعد نخيرو الآن بيو سيستم البوتاية الثانية 120 مليلتر نخيرو الرياكتيف الثاني لا دات 2023 ومن بعد نكليكيو على شارجي كيتي. كي نكملو نكليكيو على فان شارجي. دوكا حددنا البوزيسيون تاع الرياكتيف تاعنا. نروحو دوكا نخدمو الستوندار تاعنا كليكي على ريكلاج ومن بعد نجيو هنا قبلك ريكلاج نمشي نديرنا لهنا نحوس عليها دركا. قلنا نحدو التركيز تاع الستوندار تاعنا نخدمو لو ستوندار تاعو كليكي على ديفيني ومن بعد اكتب هنايا. كون تشوف هنايا في الستوندار تاع الفاكتوري ماتويد فيه 5 ستوندار. نجيبو ستوندار القرعة هذيك ونديريوها بالسيرو مصاري ونخدمو 5 ستوندار في 5 تيب كيما راكم تشوفو. التيب الأول نهزو من لي طالون نهزو 30 ميكروليتر مع 210 ميكروليتر من السيروم صالي ونخدمو التيب الأول التيب الثاني الثالث حتى الخامس. دوكا كيفاش نخدموهم هنايا في الفوتومات نكتبو اس تي دي هذا الأول اس تي دي ار اف بيو سيستم لا دات نكتبو 2023 ومن بعد الكاروسيل الأول نحيوه نحطوه في الكاروسيل الثاني في البوزيسيون 14 ومن بعد دير اونريجيستري ومن بعد فالمي. كون تشوف هنا دوك تلقاه قبل اس تي دي ميكرو اس تي دي هنا كليكي عليه كيما هكا ومن بعد كليكي على شيمي. دوكا نقولولو نتايا ستوندار لازم تخدم مع الرياكتيف تاع البيو سيستم تاع الفاكتوري ماتويد البيو سيستم هذا لازم الستوندار هذا يخدم مع الرياكتيف هذا ومن بعد كليكي على اوكي. اوكي يخرجك التركيز نتاعو. كيفاش نحسبوه التركيز نتاعو؟ نهزو التركيز اللي في القرعة هذاك تاع لي طالون نضربوه في الفاكتور هذاك 0.125. التركيز نتاعنا اللي في القرعة هو دقيقة برك 191. من 191 نضربوها دقيقة نحوس برك. راه جبت الآلة الحاسبة هو الدقيقة نحسبو قلنا 191 نضربوها في 0.125 يمدلنا 23.87. 23.87 هذا التركيز الأول. ومن بعد كليكي على اونريجيستري خرج لنا تقريبا 24. ومن بعد نزيدو نعاودو نكليكي نخدمو الستوندار الثاني
كليكي على ديفيني ومن بعد STD دو RF بيوسيستم لا دات، اكتبوا 2023. الكاروسيل الأول نخليوه ليشونتيون نحطوها في الثاني في البوزيسيون 15. كليكي على انريجستري ومن بعد فيرمي، ومن بعد راهو عنده هو بعد والله الثاني هذا كليكي عليه، ومن بعد كليكي على شي نقول له لازم تخدم مع الرياكتيف تاع الفاكتور هيماتوبويد، ومن بعد كليكي على اوكي. دوك يخرج لك التركيز نتاعو. كيفاه نجبدو التركيز؟ 191 نضربوها في 0.25 تمدلنا 47.75 تقريبا 48. ممكن نكملو نكليكيو على انريجستري، ومن بعد نعاودو نخدمو الثالث ديفيني STD 3 RF بيوسيستم، ونكتبو هنايا لا دات 2023. نخيرو الكاروسيل نحطوه في الثاني في البوزيسيون 16. انريجستري ومن بعد فيرمي، ومن بعد نحوسو عليه هنا كليكي عليه، ومن بعد كليكي على شيمي نقولو لازم تخدم مع الرياكتيف تاع البيوسيستم تاع الفاكتور هيماتويد بيوسيستم، ومن بعد كليكي على اوكي. يخرج لنا التركيز تاعنا 191 في 0.5 تخرج لنا 95.5 95.5. ومن بعد كليكيو على انريجستري هاو طلع لك 96 ديما يقرب. ومن بعد نخدمو الكاتريام ديفيني STD 4 RF بيوسيستم لا دات نبدلوها 2023. الكاروسيل الأول نخليوه ليشونتيون نحطوها في الثاني في البوزيسيون 17. ومن بعد نكليكيو على انريجستري فيرمي، ومن بعد نحوسو عليه هنا هنا كاتر هذا على الاف الكات هذا. كليكيو على شيمي نقولو لازم تخدم مع مع الرياكتيف تاع الفاكتور هيماتوبويد اوكي. يخرجلك التركيز كيفاه نحسبوه؟ نهزو 191 في 0.75 مدلنا 143.25 143.25. ومن بعد انريجستري هزت 143 ديريكت. ومن بعد راهو نخدمو السانكيام كليكي على ديفيني STD 5 RF بيوسيستم، ومن بعد نكليكيو على فاكتور على دات نبدلوها 2023. ومن بعد نبدلو البوزيسيون ما نحطوش في الكاروسيل الأول نحطوه في الكاروسيل الثاني في البوزيسيون 18. من بعد انريجستري فيرمي نحوسو عليه هو هنا هذا هو كليكي عليه، ومن بعد شيمي وكليكي على رياكتيف تاع الفاكتور هيماتويد اوكي. يخرج لك البلاصه تاع التركيز اللي هي 191 صافي 191 نضربوها في 1. ومن بعد نكليكيو على انريجستري، ومن بعد كي نكملو هكا نروحو نكليكيو على لاكل هذه اللي هنا F4 كليكي هنا، ومن بعد نخيرو هنا فاكتور هيماتويد بيوسيستم، ونخيرو التفاعل تاعو سبلين النوع تاع الدالة هذه سبلين والإعادة مرة، ونكليكيو على هذا في 5. ما هو الفاكتور الأول الثاني الأول الثاني الثالث الرابع الخامس كليكيو عليهم كامل، ومن بعد كليكيو على انريجستري، ومن بعد فيرمي. دوكا واجد الفاكتور هيماتويد تاعنا دوكا راه واجد كنشوف هنا هنا واجد البوزيسيون تاعو هاي هنايا. شوف هنا راك تلقاها هذا هو سيستم رياكتيف الأول هذا الثاني البوزيسيون تاع ليزيتالون تاعنا. كليكيو على بروغرام ايتا، ومن بعد نخيرو الكاروسيل الثاني كنشوف هنا راك تلقاهم ها في 18 هاو STD 5 فاكتور هيماتويد بيوسيستم في 17
STD4 فاكتور ليماتويد بيو سيستم. هادو لي بروغراميناه كامل، عندنا لي فاكتور لي زيتالون تاعنا لي بروغراميناه من قبل. وهذه هي، نتمنى يكون عجبكم الفيديو والسلام عليكم.